ابني اللي في بطنك. ابنك؟ ابنك اللي انت قلت لي مالكش دعوه بيه؟ انا عارف اني اتسرحت في قراري يا نجله. خفت. اتخضيت. بس لما راجعت نفسي عرفت اني محتاج لك. محتاج له. كان على عيني يا راجل. بس للاسف. ايوه يا رغد، انا نزلت البقيه في حياتك. انت ازاي تعملي كده؟ انت كمان بتعاتبني. انت ايه؟ انت ما عندكش دم. كنت فاهم ان انا هستناك لحد ما تحن عليا؟ جاي دلوقتي تقولي اتسرعت في قراري؟ لا، فوق يا رغد، فوق. وخليني بقى أسمعك كلمتين أنت ما تحبش تسمعهم.